السباق الأول على الطريق هي ورقة قد طويت، ولا بد من الحديث على برنامج مستقبلي. لهذا أسأل الأستاذ منعم عن البرنامج الذي سطره كنادي مليلية لألعاب القوى. والشق الثاني من السؤال وهو أن النادي مقبل على المشاركة في تظاهرة رياضية دولية معروفة على الصعيد الوطني، يشارك فيها أبطال مغاربة ذات أرقام تخول لهم المشاركة حتى في بطولة العالم وفي الأولمبياد. نريد أن تحدثنا عن هذا البرنامج، عن هذا الدوري محمد السادس لألعاب القوى. بالنسبة للحضور نتاع نادي مليلية الملتقى محمد السادس، ما كانتش هذه هي المرة الأولى، ولكن يعني أول مرة غادي نحضروا مع بنية بنيصة. الملتقى الأول هذه في النسخة ديالو الخامسة، حضور يعني جميع الأبطال اللي غادي يحضروا. أولا كانت واحد المفاجأة وهي أوسين بولت صاحب الرقم القياسي في المسافة تاع 100 متر غادي يحضر. وراكم عارفين باش يحضر الملتقى محمد السادس راه خصو واحد البيدجي كبير، والحمد لله يعني اللجنه المنظمه الجامعه الملكيه المغربيه لالعاب القوى الا شفتوا يعني غير غادي ندخلوا في الطريق نتاع تلقاء كاين واحد اللافتة كبيره. يعني الا جينا نقارنوا مع السباق ديالنا يعني غادي نلقاو ان الامكانيات كاينين لتحت كاملين، امكانيات لي سبونسور غير كبار. يعني حنا تمنينا في هذا كما طرحت عليه السي ميمون البرنامج المستقبلي ديالنا نتاع النادي، سواء يعني بالتنسيق مع جمعيه المجتمع المدني، هو اننا نديروا واحد النسخه دابا درناها محليه ولا جهويه، نديروا نسخه وطنيه سباق على الطريق في المستوى بحضور عدائين يعني متميزين ولا مرموقين على الصعيد الوطني والدولي. وهذا ما كيحتاجش لشي حاجه كبيره. المطاف راه عندنا في المستوى، الناس اللي نظموا معنا حتى هما يعني خصهم غير واحد التأطير صغير ان شاء الله يوليو كحكام. وباش نجيبوا العدائين هو اللي ناقص، وهو الدعم المادي، لان كان من هذا المنبر يعني كنناقشوا بحال هذا الموضوع هذا. قبل ما نناقشوا المشكل المادي لانه غادي نرجعوا له، وهو مشكل مهم في النقاش ديالنا وهو اساس نجاح اي تظاهره. السي منعم، ما هو الحلم من المشاركه في ملتقى محمد السادس الدولي لألعاب القوى، وهو الملتقى الذي يعرف مشاركة ألمع العدائين على الصعيد العالمي؟ الحلم تاع النادي ديالنا وهو ان شاء الله يعني نخليو بنصار واخا يخرج لنا بها غير عداء واحد ويشارك في هذا الملتقى هذا الدولي، تكون عنده واحد يعني نمشي نسول مزيق بين اللي يجوا مزيق يمثلنا غير الملتقى محمد السادس يرفع الريان بنصار كيجي المحفل الدولي. فهمت؟ هذا ان شاء الله نتمنى حتى المساعدين اللي كاين غيخدم في التدريب تقد تيشن يعني من غاصن مع الصور. السي منعم الخوان السواخ المشاكل الماديه باش نشين اساس النجاح وهو توفير السيوله الماديه للعنصر المادي. انتم كنادي يمارس منضوي تحت لواء الجامعه الملكيه لالعاب القوى ويمارس هذه الرياضة، هل تتلقون أي دعم سواء من السلطات المحلية أو من السلطات المنتخبة؟ يعني سؤال مهم هذا، وشكرا خاص السي ميمون على هذا السؤال هذا لأنه مهم بزاف. بالنسبة للدعم ما تلقينا حتى شي دعم. بالنسبة للأطفال اللي كيدربوا عندنا كنديروا لهم انخراط بسيط لمدة سنة ب20 درهم، ما كنتقاضاو حتى اجره شهريه، لان النادي الالعاب القوى ممنوع انه يتقاضى اجره شهريه. بديك 20 درهم كيخرج العداء اسيرو، يعني عنده التامين ديالو لو وقعت له شي اكسيدو ولا تهرس ولا الجامعه كتكلف به بكل شيء ديالو ب20 درهم. كنديروها العام كامل. يعني بالنسبه للحساب البنكي دابا عندنا 0 درهم. درنا لي تيني باش كيشاركوا القانون تاع الجامعه، خصك يكون عندك اللباس نتاع الفرقه بالسميه بالفرنسي القدام وبالعربيه اللور، الا ما عندكش يحرموك من المشاركه. هذا الشيء درناه بالتكاتف يعني نتاع المكتب المسير. جبنا الماتيريال اللي هو ماتيريال بسيط هو من المكتب المسير. البنيه التحتيه غير لائقه نهائيا وغير صالحه للتدريب، لان بعض العدائين دابا بداو كيحسوا بالاصابات على مستوى الركبه، لان ما عندناش حاله كنترينيو في الحجر وكنترينيو في التراب. وهذا يعني اش غادي نقول لك السي ميمون. والسي منعم منين غادي تدبروا باش تمشيو للرباط باش تشاركوا؟ ايوا الرباط اولا البادله تاع الجامعه الملكيه لالعاب القوى وهي خلصت لنا الترونسبور الي روتور،
عطاتنا عاود البي نتاع لونطري، لان كيخلصوا باش تدخل باش تفرج الملتقى محمد السادس كتخلص يمكن داير شي 100 درهم. عطاتنا خالص لونطري وخالص البي الي روتور في التران، يبقى لنا غير المبيت وباش يتغداو الدراري وباش يشربوا. نعم سيدي. واش يعني عندكم شي وعد من شي شخص ولا من شي مؤسسه؟ طرقنا الابواب والحمد لله، يعني لقينا واحد الاستقبال من طرف السي ميمون العيساوي اللي كان وعدنا، ويعني كنشكروا من هذا المنبر هذا على الوعد ديالو باش يدعمنا ان شاء الله المشاركه في هذا السباق هذا ان شاء الله. سي منعم، نسقتم مع فعاليه المجتمع المدني لتنظيم السباق الاول على الطريق، شنو كتستناو من هذه الفعاليات الجمعويه بالنسبه؟ ايوا بالنسبه للمجتمع المدني، لا بالنسبه للسي وليد ولا السي مرزوق، يعني كان التفاعل ديالنا معهم تفاعل ايجابي، وكانت محبه وصداقه بيناتنا، وخدمنا المده تاع 20 يوم، وكانت يعني بيناتنا صداقه حميمه، وخرجنا الحمد لله بهذا السباق هذا اللي عطى واحد الصبغه يعني زوينه، والحمد لله نتمناو من يعني من الجمهور اللي تفرج ولا الساكنه تاع بني نصار وفرخانه والنواحي انهم يعني يعرفوا باننا خدمنا، ماشي خدمنا لينا حنايا باش نكسبوا شي رهان، ولكن خدمنا باش نعطيو لمدينه بني نصار وباش نطبقوا ذاك المشروع اللي هو تحت شعار ضد المخدرات. شكرا السي منعم. الان غادي نرجع هكا للسي وليد العثماني ككلمه اخيره، لابد من توجيه رساله، نداء، المساحه مفتوحه للاستاذ للكلام، ولكن باختصار. اذا غير بغيت فقط ناكد ونوضح اكثر على ان اللجنه فيها اكيد انه 3 اللي حاضرين حاليا، وفيها اشخاص اخرين ساهموا بشكل وافر، ونذكر ضروري ما نذكر الاسم ديالو في هذه المناسبه، هما السي محمد هلال والسي جميل هواري وحامد الكنز واخرين بما فيهم الجنتافي وعدد ديال الشخصيات اللي كانت لجنه موسعه، ولكن اللي كانت كتشتغل في الميدان وعن قرب وبانتظام هما هاد 6 ديال العناصر ضروري ما نذكرهم. وفي النهايه ديال هذا الحوار تنأكد على ان الرياضه اللي معروفه انها كتجمع الشعوب وكتزرع المحبه وكتزرع الاخاء بين الاخر، نتمنى انه تواصل باش تجمع الطاقات ديال بني نصار ولجميع الفعاليات ديالها باش نديروا شي خطوه الى الامام دائما، سواء في الرياضه او في المجالات الاخرى. كلمه الان للسي مرزوق الشاهين. نعم، في النهايه بالنسبه لنا انا اطالب جميع ساكنة بني نصار فرخانة للتكاتف، للاتحاد، للتضامن، وخاصة كما قال السي وليد جميع الفعاليات سواء السياسية الرياضية وجميع الكفاءات اللي عندنا بني نصار، أساتذة جامعيون، محامون، المواطن العادي اللي عنده تجربه، وهذه هي لنتضامن للاتحاد باش نعطيو شي حاجه لهذه المنطقه، لان المنطقه وكما اقول دائما التدبير او المفهوم للتدبير الشأن المحلي اليوم هو مسؤوليه الجميع. وكما راينا في هذه التظاهره حضور جميع المنتخبون، رئيس المجلس البلدي، المستشارون، السلطة المحلية، السلطات الأمنية، الرياضيين، السياسيين، جميع الفعاليات. إذا سي مرزوق الرياضة أفسدته السياسة. الرياضة أصلحت ما أفسدته السياسة. شكرا سي مرزوق الشاهمي على هذه الكلمة. الآن الباب مفتوح للأستاذ منعم يقول حتى هو الكلمة ديالو الأخيرة. بالنسبة للكلمة ديالي الأخيرة، وهو نتمنى والعام الجاي إن شاء الله أن ما تكونش هذه النسخة الأولى ونسدوا الباب، ولكن أن النسخة الأولى ونفتحوا البيبان، ماشي باب واحد، وإنما النسخة الأولى ونفتحوا البيبان من أجل المستقبل ومن أجل تطلعات نعم يعني جديدة، من أجل تنظيم سباقات وطنية ودولية إن شاء الله. وشكرا الله. على أمل
بالنسبه لي كلمه قصيره بالنسبه للاعلام المحلي. نتمنى ان يكون موضوعيا ومستقلا ونزيها. احنا كنشجعوه من هذا المنبر هذا، لان الاعلام عنده رساله تربويه وتوعويه لترسيخ القيم ديال المواطنه، باش على ان يكون موضوعي ومستقل في نقل الاحداث ونقل الخبر والتعليق على الخبر. ومن هذا المنبر كنشكروا بزاف موقع مزوجة سيتي وموقع بلينسا بريس. على امل فتح الابواب التي تكلم عليها الاستاذ منعم نستودعكم. يعني قبل ان اودعكم لابد من الاشاره بان اللقاء كان اليوم باللغه العربيه من اجل ايصال رسائل الى الكل، من اجل ان يفهم الكثير من الاشخاص الذين ربما نعم، لانه الكثير من الاشخاص لا يفهمون اللغه الريفيه، لذلك فضلنا اليوم نهضروا باللغه العربيه باش نوصلوا الرساله. كما قلت على امل فتح الابواب نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.